أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Guten Tag, liebe Presseschaffende, liebe Besucherinnen und Besucher.
Wir danken Ihnen vielmals für Ihr zahlreiches Erscheinen. Ich mache hier eine kurze Ablaufseinleitung zum heutigen Referatsteil. Wir haben einen Präsentationsteil zunächst von ca. 20 Minuten. Der Präsident Nicolas Blanchot wird über die Motive der Vereinsgründung des Islamischen Zentralrats Schweiz referieren. Danach werde ich ein paar Zahlen über die Organisation präsentieren und noch später werde ich die Ziele, insbesondere unser Drei-Stufen-Modell der Entwicklung des Islams in der Schweiz, wie wir es uns vorstellen, Ihnen vorstellen. Dann wird der Präsident noch einmal auf das Seminar im Bildungswesen eingehen und zum Schluss werden wir dann Fragerunde überleiten. Ich gebe das Wort also dem Präsidenten Nicolas Blanchot. Auch ich danke Ihnen für die zahlreiche Erscheinung und begrüße euch herzlich hier zur Pressekonferenz und möchte euch einen kurzen Abriss darüber geben oder eine kurze Erklärung, weshalb unser Verein eigentlich gegründet wurde. Dann sollten Sie noch eine Zusammenfassung der Pressekonferenz aus E-Mail holen, müssen Sie sich vielleicht hier noch einschreiben. Dann werde ich heute Abend noch vor Redaktionsschluss die entsprechende Presse machen.